سلام بنات، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في ma chaîne Sublime Déco S. الا كانت هذه اول مرة تشوفي mes vidéos، ما تنسايش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يلحقوا لك notifications كنحط une nouvelle vidéo. اشتركوا في القناه، انا نقول لكم اشتركوا في القناه، c'est simple، عبزوا برك على s'abonner، هذا ما كان. Donc je suis un peu déphasée aujourd'hui. المهم، اليوم جيتكم avec une petite vidéo DIY باش نوريكم كيفاش نخدموا هادوما les porte-épingles اللي نديرو فيها les épingles تاع الخمارات. OK، donc ال modèle اللي حنخدمه لكم هو هذا. En fait حنخدمو معاكم، نوريكم كيفاش تخدموه في la vidéo هذه. هو هذا، je le préfère en blanc، mais c'est juste pour vous dire que c'est une question de goût، كل وحده واش تحب. تقدروا تستعملوا le rose، le blanc، c'est comme vous voulez. ومديت لكم اقتراحات واحد اخرين كيما هادوما. C'est des galons que j'ai utilisés. هادوما c'est des galons que j'ai découpés، que j'ai utilisés. هذا تاني c'est un galon. و la décoration، c'est vraiment au choix، كيما تحبوا. تقدروا تستعملوا les demi-boules ولا هادوما les perles ولا c'est comme vous voulez. L'essentiel نوريكم le principe، après ابدعوا كيما تحبوا. OK، donc الى la vidéo هذه تهمك، تبعي معايا الطريقه. Let's go. محمد نور، محمد نور. Donc يلزم منا قطيفة élastiquée، يلزم منا la ouate هذه اللي تتباع بالميزان، يلزم لنا une boîte، n'importe quelle boîte. انا نستعمل هادو تاع les crèmes hydratantes كيما نيفيا ولا سنوناس ولا اللي جات تكون les dimensions تاعها moyennes. OK، يلزمنا une paire de ciseaux، un carton، un mètre ruban، برا وخيط et des motifs de décoration كيما حبيتو، au choix، et le pistolet à silicone. Donc نبداو بالقطيفه élastiquée. لازم تقطعوا منها 3 coupons. الاولاني 28 fois 9 cm، deuxième 21 fois 21 cm و troisième 10 fois 10 cm. OK، alors حنايا رايحين نبداو بهدايا تاع 28 fois 9 cm، d'accord؟ هدايا راح نغلفو به la boîte تاعنا. Donc نشدوها هكذا وندورو. صاير مديت لكم، elles sont adaptées لهذه la boîte. الا عندكم un autre type de boîte، il faut changer les dimensions. تقيسوا نتوما وحدكم donc le pourtour وتشوفوا. OK، donc on commence directement. Donc كيما راكم تشوفوا هنا البنات، نغلفوا la boîte تاعنا بالسيليكون، نحطوا le premier bout، نلصقوه، après ندورو في كامل la boîte. شوفوني شوفوني كيفاش تحرق. Faut faire très attention كي تستعملوا les pistolets à silicone، sinon صالكم كيما انا. Ensuite هنا de la même manière نديرو السيليكون داخل la boîte باش نغلفوها، ونزيدو نديرو تانيك مور la boîte، نقلبوها ونزيدو نلصقو les extrémités aussi. باش نديرو la base، نجيبو un carton، نديسينيو la base ونقطعوها. Ensuite نجيبو le coupon هذاك اللي قطعناه من قبيل، 10 fois 10 سنتيمتر، نطويوه على 4 ونقطعو les bouts باش يجينا مدور ويسهل علينا نلصقو هذيك la base اللي قطعناها من قبيله، نلصقوها بالسيليكون كما راكم تشوفوا. نجيبو la base ونلصقوها فوق la boîte بال silicone toujours. نجيبو le coupon تاع 21 fois 21 سنتيمتر، نطويوه على 4 و de la même manière نحيو les bouts هكذا، نقطعوهم باش يجونا مدورين ويسهلوا علينا تحصلوا على la forme هذيك arrondie. Après نجيبو برا وخيط ونديرو un faux filage، يعني خياطة خفيفة برك. نجيبو une grande quantité تاع la ouate. هي تبان لكم كمية كبيره، mais هي تاخذ بزاف، يعني كي تكمشوها وتنحيو لها الهواء اللي لداخل تولي vraiment صغيرة. Donc وتدخلوها داخل هذاك le coupon اللي خيطناه من قبيلة وتعطوا لها une belle forme وتخيطوا كامل les extrémités. Donc هذا هو الشكل النهائي اللي نتحصلوا عليه. Ensuite نديرو كمية من السيليكون داخل la boîte اللي خدمناها من قبيل ونديرو la boule هذيك لداخل. هنا j'ai essayé de vous montrer les trois types de galons que j'ai utilisés pour décorer les trois porte-épingles. تقدروا تستعملوا واش حبيتو، كيما انا استعملت هنايا la dentelle. جيبوا برا وخيط وتشدوا la partie الفوقانيه وديروا لها un faux filage، que ce soit la dentelle ولا le galon، نفس الطريقة. وانا نفيلمي دخل عليا ضيف عزيز، شوفوا معايا شكون. ماما. Let's go. هنا كي كملت الخياطة جبت الخيط مليح باش تكمش لي la dentelle. Ensuite لصقتها فوق le porte-épingle بال silicone. هنا استعملت un carton باش ما يحرقنيش silicone parce que la dentelle جاية متقوبه. Ensuite نجيبو هذا le cordon اللي جو تاع الخيشه باش نديكوريو به le porte-épingle. Donc نستعملو زوج، واحد الاولاني تاع 35 سنتيمتر اللي ندوروه كامل على le porte-épingle ونلصقوه بالسيليكون كيما راكم تشوفوا. Le deuxième تاع 37 سنتيمتر نستعملوه باش نديرو un petit nœud كيما راكم تشوفوا، ونلصقوه ب le silicone، نطلعو برك شوية هكذا ونديرو une petite quantité تاع سيليكون باش نلصقو كلش ويشد روحو. درك نقلبو le nœud ونديرو له سيليكون باش نلصقوه في le porte-épingle. هنا زدت استعملت les demi-boules باش نزيد une petite touche de décoration، ما حبيتش نزيد اكثر من هكذايا pour que ça devient pas trop chargé. Voilà حبيباتي الشكل النهائي تاع les porte-épingles اللي خدمناهم اليوم. Je vous ai donné plusieurs exemples هكذا pour satisfaire tous les goûts. درت لكم des modèles simples, des modèles un peu plus chargés و un modèle pour les gens اللي يحبوا les couleurs flashy كيما هدايا le vert. J'espère que الطريقة كانت واضحة و la vidéo عجبتكم. Si c'est le cas ما تبخلوش عليا ب like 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 la vidéo، وما تنساوش تانيك تتواصلوا معايا في مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك et انستغرام. Donc sur ma page Sublime Déco Trousseau pour voir plus de modèles وباش تشوفوا كامل les commandes تاع العرايس. Donc نقول لكم تهلاو بزاف في روحتكم et on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Je vous aime.